السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو قلت لك إن في يوم واحد ممكن يغير حياتك كلها، يمحي كل ذنوبك، يحقق كل أمنياتك، ويقربك كمان من ربنا قوي، هتصدق؟ اليوم ده يوم عرفة. يوم عرفة ده كنز من كنوز الرحمة، نفحة ربانية مش بتتكرر غير مرة واحدة في السنة. في الفيديو ده هنتكلم عن فضل يوم عرفة، وازاي نستعد له، وازاي نعيش فيه بكل احساسنا وبكل ايمان عشان نطلع منه واحنا متغيرين، قلوبنا انضف، دنيانا اهدى، واخرتنا اقرب لربنا سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: ما من يوم اكثر من ان يعتق الله فيه عبيدا من النار من يوم عرفة. يعني ايه؟ يعني ده اكتر يوم ربنا بيحرر فيه ناس من النار. تخيل. كمان في حديث تاني النبي صلى الله عليه وسلم بيقول: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. يعني بالصيام يوم واحد بس ذنوب سنتين بتتغفر. يا ترى اليوم ده مخصص بس للحجاج اللي على جبل عرفة؟ لا، ربنا سبحانه وتعالى رحيم واسع، مش بيحرمنا احنا كمان اللي قاعدين في بيوتنا من الخير ده. احنا كمان لينا نصيب كبير حتى واحنا في بيوتنا. يوم عرفة الدعوة فيه لا ترد، فلو ليك أمنية مخبيها جواك، ليك وجع مفيش حد حاسس بيه غيرك، أو حلم بتجري وراه بقالك سنين، ارفع ايدك وقول يا رب بإخلاص وبصدق. خلي دمعتك تشاركك الدعاء. جيب ورقة وقلم واكتب كل أمنياتك، كل دعواتك اللي عاوز ربنا سبحانه وتعالى يحققها لك في اليوم. ألح على الله في الدعاء، ألح على الله في الدعاء. اوعى تيأس، اوعى تيأس من رحمة ربنا ومن استجابة ربنا سبحانه وتعالى لدعائك. أكبر سلاح عند الشيطان هو اليأس، إن هو يزرع في قلبك اليأس. اليأس من رحمة ربنا، اليأس من عدم استجابة دعائك من ربنا سبحانه وتعالى. فاوعى تيأس. وأكتر حاجة ربنا سبحانه وتعالى بيحبها الإلحاح في الدعاء. الإلحاح في الدعاء مع اليقين إن ربنا سبحانه وتعالى هيستجيب، وإن هو قادر يحقق لك كل دعواتك. قول دعوتك في يوم عرفة، كررها كتير، كررها كتير قوي، كررها لغاية لما الدعوة نفسها تمس قلبك. لأننا أوقات كتير قوي بندعي ربنا سبحانه وتعالى واحنا اصلا مش حاسين الدعوه، بندعي وخلاص مش حاسين بقلبنا، الدعاء مش لامس قلبنا، مش قريبين من ربنا سبحانه وتعالى. عايزاك تكرر الدعاء لغايه لما تحس ان الدعوه لمست قلبك، وتعظم الرغبه في الدعوه. كل ما تعظم الرغبه في الدعوه وتبكي وتستجير بالله سبحانه وتعالى، وتقول له: يا رب اكبر بخاطري في الدعوه دي، اكبر بخاطري يا رب، انا ماليش غيرك. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، أنت الله الواحد الأحد. وأثني على الله: أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان يا رزاق يا وهاب يا واسع، يا جبار يا رب. أكبر بخاطري في دعوتي يا رب، أكبر بخاطري يا رب، وحقق لي دعوتي يا رب. محدش هيحققها لي غيرك يا رب. أنت الله مالك الملك يا رب. يا رب حقق لي دعوتي دي، يا رب اغفر لي، يا رب اهديني إلى صراطك المستقيم. أنا عايزاكم تدعوا ربنا دايما بالهداية، لأن الهداية دي بعدها بيكون في سكينة القلب. سكينة القلب دي مش ناس كتير بتحسها، وناس كتير جدا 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 بتجري ورا سكينة القلب، إن هي تقعد مرتاحة، عندها راحة بال وعندها سكينة في القلب وعندها هدوء. سبحان الله. كل ما تذكر ربنا سبحانه وتعالى كتير في اليوم ده وقبل اليوم ده، لان انت لازم تقدم لليوم ده. اليوم ده مش معقول هتفضل مثلا تبقى طول السنة ما بتذكرش ربنا سبحانه وتعالى، وتيجي في اليوم ده هتعمل نفسك تذكر ربنا، مش هيحصل. اوعى تكذب على نفسك. ذكر الله بيكون ليه مراحل ومقدمات، محدش بيحس بنتيجة ذكر الله إلا اللي ذكر ربنا كتير.
بيحس إن هو مقرب من ربنا كتير، بيحس إن حياته بتتغير، بيحس براحة وسكينة وهدوء، بيحس إن تفكيره حتى تفكيره بيتغير، بيفكر في الناس بطريقة مختلفة، لأنك بتبقى وقتها في معية الله. فعاوزاك وعاوزاكي تكتبوا دعائكم تكتبوا كل دعواتكم في الورقة وتدعوا بيها من أول 10 الأوائل، وكمان من دلوقتي. انت ليه بتأجل؟ ادعي من دلوقتي. الدعاء لوحده ما فيهوش نتيجة وحشة نهائي. الدعاء ليه 3 نتايج لا رابع لهما: يا إما ربنا سبحانه وتعالى يحقق لك الدعوة في التو واللحظة، يا إما ربنا سبحانه وتعالى يدخرها لك يوم القيامة، يا إما ربنا سبحانه وتعالى يشيل عنك قدر وحش كان هينزل عليك، يشيل عنك مصيبة، يشيل عنك بلاء. فالدعاء كله نتيجته كلها عظيمة، كلها عظيمة. فاكتب دعائك وحضر لليوم ده. الصحابة كانوا بيجهزوا أدعيتهم قبل اليوم ده بأيام وأسابيع، كانوا بيخططوا يقولوا إيه لربنا سبحانه وتعالى في اليوم ده. الدعاء في يوم عرفة مش زي أي يوم، كل كلمة بتطلع منك بتتسجل، كل كلمة، كل دمعة بتنزل من عينك بتتوزن، كل أمل في قلبك بيترفع لفوق ويبقى ليه نصيب في الاستجابة. افتكر دعاء النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. يعني وقتك الذهبي هو يوم عرفة. لو نفسك في حاجة بجد اوعى تسكت في اليوم ده. نيجي بقى ازاي نستغل اليوم ده؟ نصوم. لازم تصوم اليوم ده. لو ما عندكش اي عذر ارجوك صوم اليوم ده، لانه بيغفر ذنوب سنتين وده فضل عظيم اوعى تفوته. تاني حاجة الدعاء والذكر. الدعاء خصص وقت للدعاء بتركيز، اختار أدعية شاملة. الهدايا الشاملة دي زي الهداية، زي الرزق، زي المغفرة، زي التوفيق، زي جنة الفردوس. وما تنساش تدعي اللي حواليك وتدعي لأمتنا الممزقة المفرقة. والذكر سبح واحمد ربنا سبحانه وتعالى وهلل. وما تنساش ان اعظم الذكر في يوم عرفة هو تاج الذكر: لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. تاج الذكر ده يا جماعة سحر، سحر بمعنى الكلمة. هو هتنسى كمان قراءة القرآن. عايزاك مع كل فريضة بتصليها تقرأ على الأقل جزء من القرآن. الجزء مش بياخد منك تلت ساعة، والله العظيم ما بياخد منك تلت ساعة. وهتنسى في اليوم ده صدقة. إن شاء الله حتى لو ابتسمت لحد، لو تقدر تطلع أي صدقة حتى لو بسيطة، اليوم ده مضاعفة الأجر فيه رهيبة. واستغفر ربنا كتير، ابدأ استغفر ربنا سبحانه وتعالى كتير من دلوقتي. وافتكر ان مغفرة الذنوب محتاجة قلب ندمان وصادق. وافتكر ان الاستغفار ده هو البداية لحاجات كتيرة جدا، هو البداية للأيام التسع، للعشر الأوائل من ذي الحجة، وهو البداية ليوم عرفات. في اليوم ده ناس كتير جدا اتغيرت أقدارها حرفيا حرفيا علشان خاطر الدعاء في اليوم ده بالهداية. تخيل إن اليوم ده ربنا سبحانه وتعالى بينزل فيه لسماء الدنيا، ربنا جل جلاله بينزل فيه لسماء الدنيا ويقول: هل من داع فأستجيب له، هل من مستغفر فأغفر له. تخيل ربنا بنفسه بجلاله سبحانه بيسألك عايز ايه، نفسك في ايه، محتاج ايه، وانت ساكت. أرجوك ما تضيعش اليوم ده في السوشيال ميديا ولا في النوم ولا في كلام ملوش أي لازمة. ده يوم عبادة وقرآن وذكر واستغفار. ده اليوم اللي بتتغير فيه أقدار وبتحقق فيه معجزات كتيرة. ادعي وقول: اللهم اجعلني من عتقاء هذا اليوم. يا رب اللهم اجعلني من عتقاء هذا اليوم. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد، أنت الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان. اثني على الله، اثني على الله، واطلب من ربنا من باب الحمد، من باب الحمد وبأسمائه الحسنى: يا حنان يا منان يا جبار رب بخاطري، يا رب يا وهاب، يا رب هب لي ملكا، هب لي علما، هب لي من لدنك رحمة. اللهم اغفر لي يا رب، اللهم اغفر لي وارحمني. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم يسر لي كل عسير، اللهم يسر لي كل عسير. اللهم بحبك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم افتح لنا خزائنك التي لا تنقص بغير حساب يا رب، وبارك لنا يا رب، يا كريم يا رب. اللي نفسها في الولد
تدعي ربنا يا رب اللهم هب لي من لدنك ذرية صالحة يا كريم، رب اغفر لي وهب لي من لدنك ذرية صالحة. رب لا تذرني فردا وألحقني بالصالحين. رب لا تذرني فردا وألحقني بالصالحين. اللهم هب لي من لدنك ذرية صالحة. اللهم هب لي من لدنك ذرية صالحة. اوعى تنسى، هات ورقة واكتب كل اللي نفسك فيه وكل اللي نفسك ربنا يغفره ليك. ويوم عرفة بين كل أذان وإقامة وأنت صايم ارفع كل دعائك لربنا سبحانه وتعالى. ما تخليش يوم عرفة يعدي زي أي يوم. دي فرصة بتتبدل فيها أحوالك من حال لحال تاني خالص. فرصة تخرج من ظلمة الذنوب والسيئات لنور رحمة ربنا سبحانه وتعالى، من ضيق الدنيا لسعة القرب منه. حتى لو شايف إن أنت مش مستاهل، اوعى تيأس. اوعى تخلي الشيطان يسيطر عليك. زي ما قلنا، سلاح الشيطان هو اليأس، إن هو يخليك تيأس من رحمة ربنا سبحانه وتعالى. ربنا بيقولك أنا عند حسن ظن عبدي بي فأحسن الظن بالكريم. واطلب منه واسجد وقول له يا رب أنا عبدك اللي راجعلك، اغفرلي وارزقني وحقق لي كل اللي في قلبي واكتبني من عتقائك في يوم عرفة. وأخيرا، لو شايف إن أنت بجد استفدت من الكلام ده، ما تبخلش إن أنت تشاركه مع غيرك. يمكن يكون سبب في إن ناس كتير تفتكر فضل اليوم العظيم ده. وما تنساش برضو تجهز ورقة الدعاء من دلوقتي علشان تدخل يوم عرفة وانت جاهز ومستعد ومستني الفرج من ربنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله.